عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالإخوة الأفاضل في موضوع واحد، ولكن نتناوله من 3 نقاط. أولا، لا يوجد شعبين حصل بينهما تنابز ولا تنابذ وتطاحن إعلامي واحتكاكات شديدة مثل ما حصلت بين الجزائر ومصر. وحاول النظام الجزائري بقدر ما يستطيع أن يبين أن ما حصل هو بين الإعلام المصري مع الجزائر، ولكن الشعب الجزائري رفض أن يصدق رواية النظام الجزائرية وتمسك برأيه، بمعنى أن مصر تكرهنا ويكره الشهداء وواحد اثنين ثلاثة مثل ما تعرفون. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، الذي يحصل الآن بين الجزائر والمملكة المغربية أو مراكش كما مثلا نقولوا بالجزائر المروك. النظام الجزائري هو الذي في عداوة حقيقية مع من؟ مع نظام المخزن المغربي. تمام، لا علاقة للشعب المغربي، ولكن النخب الجزائرية تريد أن تقنعك بأن النظام الجزائري يهاجم أو يحارب الشعب المغربي وليس النظام المخزني، كأنهم يتعمدون أن يعاكسوا أو يقفوا ضد طرح الدولة الجزائرية. هذه النقطة تستطيع أن تعتبرها الجزئية الثانية في النقطة الأولى. نأتي للنقطة الثانية. 2019 مصر تحتضن كأس إفريقيا، وجاء الشعب والجماهير والأنصار لمؤازرة المنتخب الوطني. كانت تسهيلات عجيبة من الدولة المصرية، حتى الجزائريين استغربوا من هذه التسهيلات التي تمارسها السلطات المصرية مع الجماهير الجزائرية. ثم تيارات أو نخب إسلامية تحديدا قال لك لا، مجرد مصر تمارس هذه الأشياء بأنها دولة سياحية فطبيعي تراكم سياحا. ولكن في واحدة من المباريات بين الجزائر أعتقد وكوت ديفوار، كانت في خارج القاهرة 200 كيلومتر في السويس، فجاءت طائرات جزائرية تمام تحمل جماهير جزائرية شاهدوا المباراة ورجعوا، يعني ما كانش حتى فائدة سياحية. تمام، فالمعاملة الراقية التي حظي بها الجماهير الجزائرية في كل مصر، كانوا يمشون في الشوارع، في الفنادق، في المولات، في الأسواق الشعبية، يتلقون ترحيبا، يعني ترحيب حضاري بالمعنى الحقيقي. حتى الصحافة الجزائرية التي كانت معنية بالهجوم على المصريين في 2009-2010 كانت لها معاملة راقية جدا. الصحفي يقول لك كنا لما نخرج من الفندق في سيارة خاصة تأخذ من الملعب. تمام، وهذا الشيء جعل الصحافة الجزائرية يرون في النسخة التي كانت بعد مصر سيئة جدا. لماذا؟ لأنهم لم يجدوا تلك المعاملة التي كانت موجودة في مصر. تمام، فماذا يعني هذا؟ أن العمق أو الأخيلية أو البعد الحضاري أو البعد الذي كان ينظر به الجزائري إلى مصر تغير جذريا. تمام، بسبب ماذا؟ بسبب التصرف أو المعاملة الحضارية التي لقيها المناصر والمشجع الجزائري في مصر عموما وفي القاهرة خصوصا، وأخص في أيامات مباريات الجزائر. حتى إن مصر كانت لما تكون مباراة جزائرية كانوا الجزائريين يدخلون ليشاهدوا المباريات خاصة النهائي بدون تذاكر. تمام، خذ لي هذه الصورة وانتقل بها معي إلى المغرب. فالجماهير الجزائرية كانوا يعتقدون يقينا بأن المشكل في النظام الجزائري، والنظام الجزائري هو الذي يسيء للمملكة المغربية. ولكن لما دخلوا خاصة الصحافة ورأوا تلك المعاملة، تمام، من أول ما دخل المنتخب الوطني إلى آخر مباراة لعبوها أعطوا ماذا؟ الصورة الحقيقية، وهي أن ما يطرحه النظام الجزائري حقيقة رأوه رأي عين، بأن المشكل في المخزن. تمام،
الذي أردته من المعاملة السيئة التي تلقاها الأنصار الجزائريين في المملكة أو في المبروك، تفهم معنى البعد الحضاري، وما معنى الإنسان الراقي، تمام، وما معنى أن الدولة تتبنى موضوع أو تتبنى أمر لم تتبناه بناء على عاطفة أو بناء على مجموعة تقارير إعلامية. الدولة الجزائرية لما قالت لك أن مصر أخوة، ومصر دولة صديقة وشقيقة، تعي ما تقول. ولما تقول لك أن المخزن دولة عدو، فهي تعي ما تقول. رجائي يكون هذه الكتلة العاطفية استوعبت واستيقنت أن العقل والمنطق والرأي الصحيح أن تكون حيث تكون الدولة الجزائرية. معذرة إذا كان التسجيل طويل، لكم مني جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في أمان الله.